السلام عليكم شاري لاف. اليوم نبداو نديرو دي زيكزارسيس سور لي زيلات. لي زيلات اون انجلي يسميوهم فينز اف اي ان اس. مي قبل ما نبداو نفكركم توجور لو بريروكي نيسيسار واش لازم تكونوا تعرفوا، اي سورتو الكتابات اللي تستعملوهم، ستادير الكتابات اللي انا استعملتهم بيرسونيلمون، استعملتهم باش بريباري لكم هادو لي سيري تاع لي زيكزارسيس تاع ترانسفير دو شارج. هادو كاع لي ليفر ملاح، سورتو هذا لي ليفر تاع سنجل اي غاجال 2020، كتاب هايل بيان. اليوم حنشوفوا لي زيلات. ولي زيلات سي كوا دي زيلات؟ لي زيلات شغل سي دي سيرفاس اللي يخرجوا باغ اكزومبل من سيرتان ماشين، سي دي سكون ابل اون انجلي اكستندد سيرفاس، معناتها سي دي سيرفاس ايتوندي. معناتها ايماجين عندك اون باروا داكور، نخرجوا منها اون ايلات كوم سا، شغل جناح، اون سيرفاس ميتاليك تخرج من لابارو تاعك. واش هو لو رول تاع ليلات هذا؟ اون فا لو فار، نشوفوا واش هو الهدف تاعو. ليكزارسيس هذا واش يقول مي قبل ما نبداو ليكزارسيس نديرو ان بتي رابيل تاع لي زيلات هذو باش نفهموا مليح لو رول تاعهم. شوفوا بيان، شوفوا مليح في ليكواسيون دو كونفيكسيون. ليكواسيون دو كونفيكسيون معناتها ما بين اون سيرفاس سوليد اي لار، ان غاز ولا لار ولا حاجه. La surface, la température de la surface, c'est S. La température de l'eau, c'est T l'infini. L'équation de refroidissement, la chaleur transférée fait convection, c'est l'équation de Newton. C'est H, coefficient de convection, fois la surface qui est soumise à la convection, fois la différence de température. Ça. Dans certaines machines, مدابينا refroidir la machine, بردوا la machine هذيك. دوك واش لازم نديرو؟ لازم نروحو ليكواسيون، نشوفو ليكواسيون. باغ اكزومبل ليكواسيون دو كونفيكسيون سي اش ا اس تي اس موان تي لانفيني. باش نطلعو لا شالور ديغاجي هادي سكون ابل لا ديبيرديسيون، باش نخرجو لو ماكسيموم ديناجي باش تبرد لنا لا سيرفاس تاعنا، واش لازم؟ سوا نوغمونتيو الاش. كيفاش نوغمونتيو اون جينيرال لو اش كوفيسيون دو كونفيكسيون تاع الهواء؟ سوا نزيدولو باغ اكزومبل ان فونتيلاتور، هنا اسمها لازم نزيدو فونتيلاتور دوك ما تساعدناش. سوا نزيدو لا ديفيرونس دو تمبيراتور، ما نقدروش باسكو لا تمبيراتور تاع الهواء راهي فيكس، ولا تمبيراتور دو لا سيرفاس تاعنا هاد لا سيرفاس اللي راهي اون بلو راهي فيكس. سي لو فونكسيونمون تاعها اللي يمبوزي هادي لا تمبيراتور. دوك واش يبقى لنا؟ يبقى لنا نزيدو لا سيرفاس ديشانج ا اس. معناتها او ديبار هاي ليك لا سيرفاس اون بلو، وهايك لا سيرفاس اللي تخرج هذه اللي تشوف فيها لا باز، هذه هي اللي لازم ديجاجي لا شالور. حنا حنزيدو لها اون سيرفاس، نزيدو نطولوها منا، نزيدو لها اون سيرفاس، اون بياس قادره تكون سيركولير، قادره تكون ريكتانغولير، قادره تكون كاري، وعندها طول وكلش وديامتر ولا دي كوتي ولا. دونك هنا رانا زدنا لا سيرفاس كي سوميز ا لا كونفيكسيون، هذه تساعدنا باسكو حنا نديجاجيو لو ماكسيموم دو لا شالور. هذه لا سيرفاس الزياده يسميوها ايلات فينز اون انجلي، فين داكور بيان. واش يصرا في ليلات اون جينيرال؟ هاي ليلات هاي خارجه من لا سيرفاس الكبيره هذه، لا تمبيراتور تاع لا سيرفاس الكبيره سي تي بي، تمبيراتور دو لا باز. دوك واش يصرا هنايا؟ لا شالور الي ديجاجي منا من لا باز، الي ديجاجي بار كوندكسيون في لا كوندوي في ليلات داكور، بار كوندكسيون، سي بور سا سمينا كو كوندكسيون. ومن بعد ملي سيرفاس لاتيرال تاع هذه ليلات تخرج بار كونفيكسيون. دوك عندنا لي دو، عندنا اون كونفيكسيون اي اون كوندكسيون، سي بور سا سميناها ان فينومين كوندكتو كونفيكتيف داكور بيان. نرجع ليكزارسيس. On considère une la partie A une barre هاي ليك longue، وهنا نسيستي على هادو لي دوني هادو باسكو دون لي زيكزارسيس اون جينيرال فو بيان لير ليكزارسيس. هنا اون بار لونغ معناتها تري لونغ، طويله بزاف، ليلات تاعنا طويله بزاف. ايماجين باغ اكزومبل عندي لو مور تاعي ونخرج منه ايلات
طويله بزاف باغ اكزومبل 10 سنتيمتر ولا 15 سنتيمتر طويله داكور وهذه حنا نحتاجوها هذه واش معناتها لونغ سور دو لا باروا دان فورنو ها هو الفورنو اللي راه هنايا لا باروا تاعو لا طومبيراتور تاعها 200 دوغري سي وين تخرج هذه لابار اللي تشوف فيها هي لابار لا سيكسيون تاع لابار هذه الي كاري كي نشوفوا اون فيو منا هاي لي كاري 12 ملم سكوار معناتها 12 فوا 12 داكور قال لك بريميرمون تخرج الهواء ها هو الهواء اللي هو داير بلا بار بليلات à 35 degrés ou coefficient de convection تاع الهواء مع la surface c'est 22 bien premièrement déterminer la position x à partir du mur معناتها x هاو يديماري منا من المور ويروح معناتها ديتيرميني x شحال يساوي باش تلحق لا طومبيراتور في لابار 60 دوغري حنا على بالنا بلي انيسيالمون في لاباز كانت 200 ومن بعد تبرد داكور كاين اون كوندكسيون هنايا وكاين اون كونفيكسيون في لي سيرفاس لاتيرال هاي قاعده تبرد قال لك شحال لازم تكون اكس باش نلقاو لا طومبيراتور 60 دوغري سي داكور نروحو اون فا بارتير ديريكتومون لا ريبونس ومن بعد نعاودو نرجعو ليطاب بي في لي كيسيون ليطاب سي واش هما لي زيبوتيز ترانسفير دو شالور ستاسيونير سي لو ستاسيونير باسكو لي طومبيراتور ما قالنا والو في ليكزارسيس باللي elle varie avec le temps donc la température تاع لا باز راهي تبقى في لا طومبيراتور اللي هي 200 دوغري داكور لا طومبيراتور تاع الهواء تبقى كونستانت donc c'est un transfert stationnaire en plus la conduction تاعنا elle est monodimensionnelle suivant x ولا لا elle est suivant x هاي ليك la conduction elle est suivant x وتروح x maintenant. Très bien. Et la conductivité thermique تاع le matériau تاع les lettres constant ou le H تاع ما بين الهواء ou la surface elle est constante. Donc les propriétés ما يتبدلوش elles sont constantes. Très bien. هنا nous avons un problème conducto-convectif. Les زوج كاينين. شوفوا bien. Nous avons une conduction le long de les lettres maintenant ou la convection ما بين les surfaces latérales et الهواء. Bien. حنا واش عندنا في لي زيلات عندنا دو بروبليم نديتيرمينيو لا طومبيراتور en fonction de x partout ou نديتيرمينيو la chaleur dégagée. Donc on va commencer par déterminer la température en fonction de x باش نشوفوا par exemple pour quel x la température لحقت 60. D'accord? Bien. L'équation qui donne اللي شفناها في الكور qui donne la température نلقاوها باللي elle est fonction de la température de base, elle est fonction de la température de l'infini, elle est fonction aussi de H, elle est fonction aussi de K تاع الماتيريو, d'accord? Elle est fonction aussi de la géométrie تاع لي لات تاعكم, c'est-à-dire le périmètre, la surface et ainsi de suite. وهادو كامل نلقاوهم وين؟ نلقاوهم في un rapport يسميوه le module de l'élève. Le module de l'élève il est donné par racine de HP KAC. معناتها vous allez voir باللي la température ou la chaleur راح نكسبريميهم toujours en fonction de ce module. Le module واش فيه؟ فيه H sur K, le périmètre fait la section de votre élève. D'accord? Bien. Lorsqu'on va chercher حنا la solution, واش نلقاو؟ نلقاو باللي l'équation d'énergie تاعنا كي نديرو ان بيلون عندنا une conduction عندنا une convection راح نلقاو une équation différentielle d'accord وعلى بالكم باللي la solution d'une équation différentielle تدخلوا فيها les conditions aux limites صح bien حنا عندنا plusieurs conditions aux limites في les زيلات et pour chaque condition aux limites عندك une solution وهذه ليلات في chaque solution يسميوها approximation de l'élève d'accord donc pour chaque condition aux limites, ce qu'on appelle une approximation d'élève, ou pour l'approximation d'élève, vous avez la solution, que ce soit T ou bien la chaleur. D'accord? راح نشوفوا la première question. واش قالنا؟ Une barre longue, je vous bien le terme long,
تخرج من لا باروا تاع الفورنو 200 دوغري à l'air 35 دوغري. قال لك ديتيرمينو الاكس بور لوكال 60 دوغري سي. حنا لازم تعرف حاجه باللي مادام قال لك اون بار لونغ معناتها عندنا سكون ابل لابروكسيماسيون دون ايلات لونغ انفينيتلي لونغ فين. واش معناتها اون ايلات فين اون ايلات لونغ انفينيمون لونغ؟ معناتها شوفوا بيان هاي الايلات تاعي انفينيمون لونغ ماشي معناتها طويله بالمعنى تاع الطول، نو بالمعنى او سونس دو لا تمبيراتور. معناتها لا تمبيراتور راهي تالمون لونغ كو لا تمبيراتور في ليكستريميتي تاعها ولات ايكال على لا تمبيراتور دو لير. معناتها على بالنا بلي ا ليكستريميتي لو ترانسفير ماهيش حاجه كبيره. الترانسفير راهو تندار ديجا، راهو تندار هنا tout le long de cet osmo. هنا على بالنا بلي كيلكو 1 سنتيام ولا سي ريان. دونك سي اون ابروكسيماسيون d'une ailette longue au sens thermique. Maintenant, la température qui marque comme la température à l'extrémité de l'ailette, elle est égale à T l'infini. On va répondre à la première question qui concerne quel est le X qui correspond à cette température. Le rapport, la température, la solution هذه à l'approximation هذه بالضبط, elle est donnée par cette expression. T, اللي رانا نحوسوا عليها ولا اللي عندنا ديجا, T l'infini باينه تاع الهواء و T باز تاع لا باز ايغال اكسبونونسيال موان لو موديل. هاوليك لو موديل هضرنا عليه سي دي دوني معروفين. لو اكس نجبدو عندك تي قالك تي ايغال 60. هاوليك واش هو الاكس؟ نجبد ديريكتومون عندي لو موديل نحسبو او بريالابل من قبل. هاوليك سي 1189 نجبد ديريكتومون منا اكس تاعي 159 ملم. معناتها لازم لي نبوجي منا 100 منا نبوجي من لا باز نبوجي شحال؟ نبوجي 159 ملم باش نلقى لا تمبيراتور ولات ايكال ا ديمارات من 200 ولات ايكال ا 60 دوغري سي. بيان نعاود نرجع ماتنون هذه لا بريمير كيستيون. بيان هاي ليك لازمني نقلع منا نمشي 0.159 متر باش نلقى لا تمبيراتور 60. واش قال لك؟ توجور فا ميم كيستيون معناتها لي ليت لونغ لا ميم ابروكسيماسيون. قال لك حسب لي لا تمبيراتور ا 80 ملم دو لا باز. معناتها راك كيلكو بار هنا، راك في النص هنا في لي زونفيرون هنا. كالكولي ا 80 هنا وغالط في الشيما سي 80 ملم. اتونسيون متى كي تلحق لا ديستونس 80 شحال لا تمبيراتور. كيف نخدمو بلا ميم ابروكسيماسيون. هاي ليك اكسبونونسيال مو ام اكس عندي لو اكس تاعي شحال 80 ملم. ما تنساوش تحولوا المتر لي زونيتي انترناسيونال. تي دو اكس تاعك شحال لازم تولي؟ هاي ليك نحسبوا عندي كاع لي دوني 98,74 دوغري سي. داكور. لا دوزيام كيسيون خليوها اون اوتر فوا. داكور.